احلى احساس امتى؟ لما بيكون العجين هيك مختمر بتيجي بتعمله هيك. هو لا احلى من هيك. يعني شو بحكي لكم على جمالها للوصفة؟ انتوا قولوا. بعدها سخنة. فرجيكم لونها من تحت. خلص انا ما بقى فيه، ضروري اني ادوق. بنقول بسم الله. شايفين العجينة قد ايه رفيعة؟ عم قربها على الكاميرا تتبين عليكم. هاي الفوقة كلها عبارة عن جبنة، وريحتها ولا اطيب من هيك. مرحبا فيكم احبائي، كيفكم؟ اشتقت لكم كتير. وصفتنا لليوم كتير طيبة ورح تنبسطوا كتير انتوا عم تعملوها لانها سهلة كتير. هي ارغفة الجبنة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. مكوناتها متوفرة تقريبا بكل بيت، سهلة وبسيطة. صراحة لهم فترة اولادي عم يطلبوا مني هيدي الوصفة، هني عم يطلبوا المناقيش، وانا مستحيل اجيب مناقيش على البيت طول ما في كورونا، ما رح اجيب مناقيش ابدا. فقررت اني في اليوم الصبح اعمل لهم اياها. كتير سهلة، حبيت صورها حتى انتم كمان تستفادوا. تعالوا معي. بداية هون رح نحضر للعجين. بالنسبة للعجين بدي كوب من الحليب السائل والدافئ، وملعقة كبيرة من الخميرة، بالإضافة لملعقتين من السكر، سكر الحبيبات. إذا مش متوفر عندكم الحليب السائل حطوا مي دافية مع ملعقتين من حليب البودرة. بنحرك المكونات مع بعض وبنترك الخميرة لتفور لمدة 5 دقايق. بعد ما تفاعلت الخميرة رح ضيف له نص كوب من اللبن الزبادي أو اليوغرت، بالإضافة لنص كوب من أي زيت نباتي. أنا اليوم حب يضيف زيت زيتون. بنحركهم ومننزل الطحين. بالنسبة للطحين أنا بحاجة ل3 كاسات. طبعا يفضل الطحين يكون منخول أحبائي. الكوب الثاني والثالث. رح نحتاج كمان لملعقة صغيرة من البيكنج باودر، أنا بحب أمخلها. ونصف ملعقة طعام من الملح. حطوا الملح حسب حاجتكم أحبائي. ومنحرك المكونات، طبعا إيدينا نضاف. منبلش نحركهم ونعجن فيهم بشكل كتير منيح. إلى أن تتشكل عنا عجينة طرية بهذا الشكل. ممكن تزيد معكم شوية طحين أو تنقص معكم شوية طحين، مش مشكلة أبدا، لأنه طحين عن طحين من منطقة لمنطقة بتفرق. حابة فرجيكم شغلة قبل ما ريح العجينة، إنه بس تضغطوا عليها هيك بتحسوا إنه العجينة عم ترجع ترتفع. شايفين كيف؟ عم يرجع يطلع. هلا بدي ريحها لمدة ساعة، وحسب الطقس، إذا شتوية بدها شي ساعة ونص، إذا صيفية ساعة. حابة فرجيكم العجين كيف مختمر، ما شاء الله. احلى احساس امتى؟ لما بيكون العجين هيك مختمر بتيجي بتعملوا هيك. هو لا احلى من هيك. شايفين اسم الله عجينتنا؟ عن جد ما في احكي لكم على هشاشتها، كأنكم عم تلعبوا بمعجونة اطفال. هلا هيدي الكمية من العجينة اللي انا عملتها بتعمل عندي صينيتين. رح اخد اول كرة احطها بالصينية، رح اتركها ترتاح لمدة 5 دقايق وبلش افرد فيها. هلا رح بلش افرد فيها.
فردتوا بهالشكل عجينة ما بتعذبكن ابدا. واذا ما بدكم تفردوها باصابعكم فيكم تفردوها باستخدام الشوبك ولوحة التقطيع كمان بصير، يلي بيريحكم اعملوا، بس ضروري تريحوها كمان شي 5 دقايق. غطيتها بورقة زبدة ما ينشف وشها، غطوها بأي شي نايلو أو أي قماشة مطبخ مش مشكلة. بهالكم دقيقة اللي ناطرين فيها العجينة ترجع تختمر رح أعمل فيها خلطة التلميع يلي هي عبارة عن بيضتين، ملعقة صغيرة من الخل، زعتر الأوريجانو بفركه أنا وعم نزله مش دغري بحطه. إذا ما عندكم الزعتر فيكم تحطوا بقدونس، بس البقدونس اخلطوها مع الجبنة مش مع البيض. رشة ملح ونخلطهم. هلا بعد ما اختمرت بهالشكل احبائي بدنا نشكلها. طريقة التشكيل انتو حرين فيها، فيكم باستخدام الشوكة بهالشكل هيدا، شايفين كيف مختمرة؟ فينا نعمل مثل الحفر، هيدي أول طريقة أحبائي. وإذا ما بدكم استخدام الشوكة بدكم تستخدموا إيديكم، فيكم بصابيعكم بهالشكل. يعني قد ما أحكي لكم على هشاشتها لهيدي العجينة بكون مقصرة بحقها. بهالشكل برجع بعمل دويرة تانية. طبعا ما بتكونوا عاملين محل الشوكات بهالشكل. عدد الدوائر على قد ما انتو بدكن احبائي. شو رأيكم؟ بدي ادهنها بخلطة التلميع. يعني انا حطيت بيضتين، يعني نص الكمية يلي عندي هون بالكاسة بدي احطها على هذا الرغيف. بنصحكم جربوها واكتبوا لي رأيكم بالكومنتات. اعطوني رأيكم اكتر شي، يعني هي الاساس العجينة، انما الجبنة اختيارية، فيكم تحطوا اي جبنة انتو بدكم اياها. الجبنة يلي انا مستخدمتها جبنة نابلسية، وخلطت معها شوية موتزاريلا وشوية تشيدر. برجع بقولكم نوعية الجبنة اختيارية احبائي. هلا محل ما حطينا صبيعنا رح حط الجبنة، بس شو بدنا نكون شوي كريمين نكبس لتحت تا بس ناكلها ما نحس حالنا عم ناكل خبز حاف، يكون الجبن ظاهر فيها. شو رأيكم بهالجمال؟ ما تقولوا لي لوحة فنية. يلا على الفرن. الفرن شعل بس من تحت احبائي. اول ما ياخد لون من تحت بشوف الاطراف احمروا بشعل من فوق وبعطيه شوية لون. على فكرة ما بياخد كتير وقت، يا دوب 13-14 دقيقة. يعني شو بحكي لكم على جمالها للوصفة، انتوا قولوا. بعدها سخنة.
صدقا احبائي هي من اروع وصفات ارغفة الجبنة عم حطها بين ايديكم. لو تشموا الريحة مش معقول. انا كمان حطيت شوي من حبة البركة بين الجبنة، كتير بحب طعمة حبة البقول، هي الحبة السوداء كتير بحب طعمتها. فرجيكم لونها من تحت. شايفين شو هشة؟ بالنسبة للتقطيع فيكن تقطعوها مثل ما بدكن، مربعات، مثلثات، مثل البيتزا يلي بيريحكن. بدي فرجيكن وراها هاللون الحلو يلي اخدته. خلص انا ما بقى فيه، ضروري اني ادوق. بنقول بسم الله. قوية عن جد، وصفة قوية، انا هيك حبيت سميها من اقوى الوصفات. هون احبائي انا رح انهي الفيديو تبع اليوم، بتمنى من كل قلبي يكون نال اعجابكم. اذا عجبكم اكبسوا على زر اللايك واشتركوا بالزر الاحمر اذا لسه ما اشتركتوا تتكبر عائلتنا الحلوة اكتر واكتر، وفعلوا زر الجرس تيوصلكم كل اشعار مني اول باول. وهلا رح لكم باي. مش معقول جمالها لهالوصفة. شايفين العجينة قد ايه رفيعة؟ عم قربها على الكاميرا تتبين عليكم. هاي الفوقة كلها عبارة عن جبنة وريحتها ولا أطيب من هيك. ليكوا هاللون الحلو يلي اخدته.